السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم فارس. ما عرفت السلام عليكم يا بنات يا حلويناتي. أعرف إن كل البنات، أعرف إن مو كل البنات. إيش قصدي أنا؟ قصدي أنا أنا مرة أستحي، أنا أخاف أتكلم مع بنات يتابعوني على اليوتيوب. أخاف. أوكي أحبكم عاشق البنات. أنا ما أدري إني ولد، بس